الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وخاتم النبيين اما بعد فيا ايها الناس اعبدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ميزان الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدع فإن البدع تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمة الله وتكونوا من الخاسرين ألا وإن أحسن التقوى حتى تستحي الإصلاح واتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين فقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بآيات من الذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وخاتم النبيين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم وصل وبارك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين فقال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر رضي الله تعالى عنه وأشدهم في أمر الله عمر رضي الله تعالى عنه وأصدقهم حياة عثمان رضي الله تعالى عنه وأقواهم علي رضي الله تعالى عنه وفاطمة سيد نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة وحمزة وأسد الله وأسد رسوله رضي الله تعالى عنهم أجمعين الله في أصحابنا فتغلبهم من بعد الرضا فمن أحبهم فلحبه أحبهم ومن أبغضهم فلحبه أبغضهم وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم تعالوا عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم